طلبات الاعزاء، اهلا بكم في حلقه جديده من حلقات تعلم اللغه الالمانيه المبتدئين. معاكم سحر بدر. ان شاء الله هنكمل النهارده صفحه 159 159 من كتاب سبيكتروم اتسفاي اللي هو المستوى الثاني. هنا بيقول ايه؟ فاس ماخذ دو فين. عاوزين هنا يعني نعمل الجمل اللي عندي كده باستخدام فين، تمام، اللي هي معناها عندما. فورميلين زي فراجن يعني صيغ اسئله، وانت انتفورتن واجوبه، اورينتيرن زي زيش توجه الى ام باي شبيل يعني حضرتك هيكون حاجه الوجهه ليك هنا، الامثله اللي جايه هنا ومحلوله. فين فروشتوكن، فين عندما فروشتوكن يفطر، بتعمل ايه لما انت بتفطر؟ Was machst du, wenn du frühstückst? Ich frühstücke, لما أنا بفطر. Lese ich Zeitung, بقرأ جرايد. Wen جابها في بداية الجملة، فwen ديت الرابط اهوت، وبعدين الفعل، وفرشتك ده الفعل، الفعل نفسه وعمل كومة. الجملة التانية بقى عايز أقول بقرأ جرايد، يبقى أجيب الفعل ده هنا على طول، الفعلين يكونوا قصاد بعض بس ما بينهم كومة. الفعل بتاع الجملة التانية قصاد الفعل بتاع الجملة الأولى، أقول lese ich Zeitung, بقرأ جريدة. بس الفعل ده عادي ما بيتحطش nebensatz، ده اللي بيتحط nebensatz. فين زين، عاوز اقول له ايه بتعمل ايه لما تتفرج على التلفزيون؟ هيقول له فين، فين زين يشاهد التلفزيون، قال له ايميل شيكن اللي هو بيبعت ايميلات. بس ما خستو انت بتعمل ايه؟ فين دو فين زيت، لما انت بتتفرج على التلفزيون هيقول فين فينش فين زين، لما انا بتفرج على التلفزيون. شيكي ايش ايميلز، انا ببعت ايميلات. فين رابط اهو، وجاب الفعل في نهايه الجمله مصرفه ايفن ذاتس، وبعدين الفعل بتاع الجمله الثانيه اللي هو شيكن ايميل حطه في الاول. شيك ايش باي او تو فارن، اثناء قياده العربيه. او دن فيركي اختن، ينتبه او ياخد باله من المواصلات. بس ما خستو بايم او تو فارن، بتعمل ايه اثناء قياده العربيه او اثناء السواقه يعني. بايم او تو فارن، اثناء قياده العربيه. اخت ايش، انا باخد بالي. او دن فيركي لوسائل المواصلات. باي تسوق فارن، اثناء قياده اللي هو القطر، اثناء اللي هو ركوب القطر يعني. هاوس اوف جاب ماخن، بيعمل الواجبات بتاعته. ولا فوكابل لانن، او بيذاكر اللي هي او بيتعلم كلمات. بس ماخذ دو باي متسوق فارن، بتعمل ايه اثناء ركوبك القطر؟ باي متسوق فارن، اثناء ركوب القطر. فار ايش، ماخ ايش، هاوس اوف جاب، بعمل الواجبات بتاعتي. ورا اللي انا فوكابل، او بذاكر ايه اللي هي الكلمات. فين فوليزونجن بزوغن، لما بتزور المحاضرات بتاعتك او بتروح تحضر المحاضرات. تهوغن، تهوغن بتنصت. اورر او اين شبيل، لعبه. او ديم سمارت فون شبيل، يعني يلعب لعبه على السمارت فون. بس ماخستو بتعمل ايه فين دو فوليزونجن بزوخست، بتعمل ايه لما انت بس ماخستو بتعمل ايه فين دو فوليزونجن بزوخست، لما حضرتك بتحضر المحاضرات. فينش فوليزونجن بزوخن، لما انا بحضر المحاضرات بتاعتي. هوغ الفعل طبعا بتاع الجمله ده لازم يجي الاول، هعمل كومه. هوغ ايش تسو، انا بنصت اليها. ورا او شبيل، اين شبيل، بلعب لعبه. او فريم سمارت فون، على السمارت فون. فين اين كافي ترينجن، لما بتشرب قهوه. ات كوليجن اورا فويندن ليدن، بتتكلم مع زمايلك او اصدقائك. بس ماخذ دو انت بتعمل ايه فين دو، لما انت اين كافي ترينجس، لما بتشرب قهوه. فينش اين كافي ترينجن، لما انا بشرب قهوه. ريدي ايش ميت كوليجي، بتكلم مع زمايلي. اورا فويندن، او مع اصدقائي. طيب فين هنا الفعل جه في نهايه الجمله وعملت كومه، الفعل بتاع الجمله الاولانيه جبته في الاول اللي هو ريدن. اسم كوخن، لما بتطبخ الاكل. موزيك هيوغن، بيستمع الى الموسيقى. اورا لاود زينجن، او بيغني مع الموسيقى نفسها بصوت عالي. بس ماخذ دو فين دو اسم كوخس، بتعمل ايه لما انت بتطبخ الاكل؟ فينش اسم كوخه، لما انا بطبخ الاكل. هيوغ ايش موزيك، بستمع الى الموسيقى. اوند زينجن لاود ميت، وبغني بصوت عالي معاه. طبعا الفعل هو بتاع فين جه في نهايه الجمله وعملت كومه، والفعل بتاع الجمله الثانيه حطيته بعده على طول. بعد اذنكم نبص كده على الحلول مره ثانيه. النص ده قراءه، بيقول هنا ايه يا شباب؟ كان مان ميرور يدينج جلاش سايت شتون، هل الواحد يقدر يعمل حاجات في نفس الوقت؟ ميرور يعني العديد من، دينج اللي هي اشياء، جلايش تسايتش في نفس الوقت، وتون يعني يفعل، شبه فعل دو كده بالانجلش. ليزن اقرا، وانت هيوغن زي ان تكست، واستمع النص. شلاجن زي فوا، واقترح لنا فودم. ليزن قبل القراءه. ديفاتا الكلمات، جهان
اللي معناها دماغ اصلا، und Leistungsfähigkeit معناها اللي هي المقدره على او قدره القدره الادائيه بتاع الشخص يعني. Wörter Buch في القاموس نقش، لكن نقش معناها يبحث عن حاجه في قاموس. انا قلت لكم معناها يعني جهن معناها دماغ، Leistungsfähigkeit اللي هي المقدره على الاداء او الاداء يعني قدرته الادائيه عامله ازاي بتاع الشخص. طبعا مش حد بيعرف يعمل حاجه في نفس الوقت، حاجتين في نفس الوقت طبعا بنفس الاتقان يعني. لو حد عمل حاجه فيبقى في حاجه اقل وفي حاجه يعني، الاثنين مش هيتعاملوا باتقان خالص يعني. والعلماء اللي هم بيثبتوا الموضوع ده هنقرا النص. مولتي اسكينج اللي هو متعدد المهام. مولتي اسكينج بدويتد، مولتي اسكينج معناها das ein Mensch mehrere Tätigkeiten gleichzeitig durchführt. Das أن ein Mensch الإنسان mehrere يعني العديد من Tätigkeiten الأنشطة gleichzeitig في نفس الوقت durchführt اللي هو يجريها. طيب das ein Mensch إن الإنسان mehrere يعني العديد من Tätigkeiten الأنشطة gleichzeitig في نفس الوقت durch führt يعني يجريها في نفس الوقت. ملت اسكن معناه الانسان بيجرى حاجات كتيره جدا في نفس الوقت. اين جيف wissenschaftler meinen jetzt wir können nicht mehrere dinge zur gleichen zeit mit gleicher konzentration und leistungsfähigkeit tun. تاني einige wissenschaftler meinen jetzt wir können nicht mehrere dinge zur gleichen zeit mit gleicher Konzentration und Leistungsfähigkeit. دي كلمة على بعضها أبدا، بيعمل شرط كده للاسم ويكمل كلمة تانية معناها كلمتين هما كلمة واحدة. Leistungsfähigkeit tun. Einige يعني بعض Wissenschaftler العلماء meinen قصدهم jetzt الآن wir können nicht إحنا مش هنقدر mehrere يعني العديد من Dinge الأشياء zur gleichen Zeit في نفس الوقت، gleichen يعني نفس Zeit الوقت mit gleicher بنفس Konzentration اللي هو التركيز und Leistungsfähigkeit اللي هي القدرة الأدائية يعني tun يعني يفعل. Wenn wir لما احنا uns auf eine Suche auf eine Sache konzentrieren. Wenn wir uns auf eine Sache konzentrieren, funktionieren andere Fähigkeiten nicht mehr hundertprozentig. Wenn wir uns konzentrieren, machen wir بنركز auf eine Sache على شيء ما. Funktionieren يعمل andere يعني أخرى Fähigkeiten nicht mehr mich اللي هي القدرات بتاعتنا nicht mehr hundertprozentig يعني 100%. لما احنا بنركز على حاجه اللي هي قدرتنا الادائيه مش هتكون 100% يعني كده لو احنا ركزنا على كذا حاجه في نفس الوقت. يعني لو ركزنا على حاجه واحده هتكون 100% هنقدر ننجزها كويس، اما لو احنا عملنا كذا حاجه فمش هتكون اللي هي القدره بتاعتنا على الشيء اللي هي انجازها هتكون 100%، تبقى صعبه. Natürlich möglich, dass jemand fernsieht und die gleiche Zeit spiegelt. Es ist natürlich möglich. يعني من الطبيعي ممكن. Dass jemand ان شخص ما fernsieht بيشاهد التلفاز und gleiche Zeit في نفس الوقت bügelt بيكوي. Das Bügeln läuft in der Regel automatisch ab. Das Bügeln اللي هو الكوي läuft ab يعني بيجري بيتعمل يعني in der Regel في العاده اوتوماتيك حاجه اوتوماتيكيا. Man braucht dazu keine volle Konzentration. Man braucht keine الواحد مش محتاج dazu بخصوص الامر ده keine volle Konzentration مش محتاج تركيز كلي. لا طبعا هو محتاج طبعا لازم الحاجه دي اصلا الكوي ده لازم يتعمل كوي الملابس ده لازم يكون اصلا ليه حاجه لوحده. Anders sieht man, أنا مش معاهم في النقطة دي طبعا. Anders sieht es beim Autofahren aus. والآخرين بيشايفين الأمر ده أثناء القيادة العربية بيكون حاجة مختلفة. Untersuchungen haben ergeben. Untersuchungen haben ergeben اللي هي الأبحاث أو اللي هي دراسات أظهرت لينا. Dass die Konzentrationsfähigkeit اللي هي القدرة الأدائية نفسها زنجت بتقل. Wenn man لما الواحد beim Fernsehen
الواحد أثناء قيادة العربية تليفونيات، الواحد بيتكلم شرايبت داتسو نخ شرايبت مان داتسو نخ أين اس ام اس، الواحد بيكتب بخصوص الأمر ده رسالة ليت دي لايستونغ في شكايت نوا نخ باي زيش تش خوتسنت دي فيان دي فيلر كفوتر شتايكت القدرة الأدائية نور فقط باي زيش تش بوتسنت بتكون فقط 60%. برضه هنا بيقول نيورو بيولوجن زند نيورو بيولوجن زند nach vielen Experimenten zu dem Ergebnis gekommen, dass es Multitasking gar nicht gibt. نيوروبيولوج الأحياء العصبية زند nach بيكونوا nach vielen كثير من Experimenten اللي هي اللي هي التجارب تودم اجمس بكومن زند تودم اجمس بكومن يعني وصلوا لنتيجه داس اس اني مولتي اسكينج اللي هي تعدد المهام جانشت جبت ما بيوصلش لحاجه اصلا زي ما انتم شايفين حضرتك الصوره كده بيعمل كذا حاجه في نفس الوقت. Das Gehirn kann sich nicht auf mehrere Aufgaben Das Gehirn kann sich nicht الدماغ مش هيقدر auf mehrere Aufgaben العديد من المهام gleichzeitig في نفس الوقت كونسنتريرن اللي هو يركز كونكريت يعني اللي هو حاجه ملموسه بدويتت معناها داس ان فين فيل لو احنا zum Beispiel تسدي معناها zum Beispiel على سبيل المثال تليفونيرن اللي هو يتصل هاتفيا und gleichzeitig في نفس الوقت mit schreiben ويكتب يتكلم في التليفون ويكتب فشتين اللي هو الفاء فشتين فيا نوا دي هيلفتي هنفهم النص فقط تمام هنحل عليه وبعدين نسمعه ان شاء الله دي او زاجن هل المقولات غشتش صحيحه ولا فالش او غلط كويتسن زي ان اعمل علامه اكس غشتش ولا فالش صح ولا غلط Das Wort Multitasking, Kelmet Multitasking bedeutet in, dass man mehrere Dinge gleichzeitig macht. إن الإنسان ميرري دينج العديد من الأشياء جلاش تصيدش في نفس الوقت مخ تعملها في نفس الوقت يبقى رشتش منشن كونن زيش او فيل دينج جلايش تسايدش كونسنتريرن منشن الناس كونن يقدروا زيش او فيل دينج العديد من الاشياء جلايش تسايدش في نفس الوقت كونسنتريرن اللي هم يركزوا عليها يركزوا على الحاجه في نفس الوقت يعني عديد من الاشياء في نفس الوقت يقدروا يهملوها يعني في نفس الوقت يبقى طبعا فالش ملتي اسكينج فونكسيونيات اللي هو تعدد المهام بيشتغل او بيتعمل يعني او ينفع يعني بين اين فون تسباي تيتشكايتن اوتوماتش ابلويفت لو في مثلا حاجه من النشاطين دول ما تروح بيعملوا اوتوماتيك كده صح وقال بخصوص اللي هو في الموضوع ده اللي هو البوجل نفسه بس انا مش مع الموضوع ده بس هنعملها على حسب الناس هتبقى ليش تشتغل مان كان زير جود اوت فاغن اون تليفونيرن الواحد يقدر يسوق كويس ويتصل بالتليفون تبقى طبعا فالش فين مان باين تليفونيرن متشغايبت فريشتيت مان نو 5% لو الواحد مثلا بيتصل هاتفيا الواحد طبعا بيتكلم اثناء ما هو بيتكلم في التليفون بيكتب هيفهم النص 50% وقال هنا قال دي هيلفت اللي هي النص تبقى رشتش Wissenschaftler sagen, العلماء بيقولوا multitasking ist nicht möglich, ان تعدد المهام حاجه غير ممكنه تشتش صح طبعا. Kapitel 8 Aufgabe 3 Kann man mehrere Dinge gleichzeitig tun? Multitasking. Multitasking bedeutet, dass ein Mensch mehrere Tätigkeiten gleichzeitig durchführt. Einige Wissenschaftler meinen jetzt, wir können nicht mehrere Dinge zur gleichen Zeit mit gleicher Konzentration und Leistungsfähigkeit tun. Wenn wir uns auf eine Sache konzentrieren, funktionieren andere Fähigkeiten nicht mehr hundertprozentig. Es ist natürlich möglich, dass jemand fernsieht und gleichzeitig bügelt. Das Bügeln läuft in der Regel automatisch ab. Man braucht dazu keine volle Konzentration. Anders sieht es beim Autofahren aus. Untersuchungen haben ergeben, dass die Konzentrationsfähigkeit sinkt, wenn man beim Autofahren telefoniert. Schreibt man dazu noch eine SMS, liegt die Leistungsfähigkeit nur noch bei 60%. Die Fehlerquote steigt. Neurobiologen sind nach vielen Experimenten zu dem Ergebnis gekommen, dass es Multitasking gar nicht gibt. Das Gehirn kann sich nicht auf mehrere Aufgaben gleichzeitig konzentrieren. Konkret bedeutet das, wenn wir zum Beispiel telefonieren und gleichzeitig mitschreiben,
verstehen wir nur die Hälfte. وكده نكون انهينا حلقتنا النهارده. اتمنى اكون افدتكم. يا رب اشوفكم على خير ان شاء الله في حلقه جديده. السلام عليكم.